فينبئكم بما كنتم تعملون إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. الله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا والذين اتخذوا مسجدا اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا
وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون والله